خد بالك 90% من الناس بيغلطوا وبيشغلوا البوتاجاز على الوضع ده. المفروض الطبيعي ان احنا منشغلهوش وهو نار وكده. ليه؟ لان الفواني عندك عايز تتغير. كمل معايا بقية الفيديو وانا هشرح لك تعمل ايه. مساء الخير يا جماعة، معانا بوتاجاز ايديال 4 عيون. في مشكلة ان لما بنيجي نشغله النار بتبقى عالية في ال4 عيون والفرن والشواية، وانا هجرب لكم عين دلوقتي. زي ما انتوا واخدين بالكم معايا، وبقية العيون نفس الكلام. الحل ان النار لما بتبقى عالية كده بتبقى فيه مشكلة، فواني نفسها بتبقى غاز طبيعي. ولو انا شغلتها بالوضع ده، الحلل اللي بتتحط او الشيء اللي بيبقى على البوتاجاز بيهبب. المفروض الطبيعي ان انا بشيل الفواني دي، ما ينفعش ان انا اوسعها، ان انا اركب غيرها. زي ما انتم شايفين معايا بيبقى فيه طقم بيبقى مخصص للفواني الأنبوبة، وكل حاجة تبقى بالرقم 50 60 80 و90. كل واحدة بتركب لعين معينة. ما ينفعش ان انا اركب حاجة غير التانية، لازم تكون زيها بالظبط عشان مستوى النار يبقى مظبوط. طب ايه الضرر لو احنا شغلنا البوتاجاز على الوضع ده؟ لا، ما ينفعش. الصح ان احنا نغيرهم ونركب الحاجة المظبوطة عشان جودة البوتاجاز، وما يبقاش فيه ضرر على الحاجة اللي انت بتستخدمها. ولو حصل معاك كده ابعتلي في التعليقات وانا هرد عليك على طول. ولو استفدت من الشرح اشترك في القناة ودوس لايك لكي يوصلك كل جديد.